فشل الاجتماع بين قسد والحكومة السورية، مع انه ليكن انتبهوا، قسد عبر ممثلينها خرجت وقالت انه هي حققت انجاز. الانجاز اللي حققته قسد انه تكسب مزيد من الوقت. طبعا الطلبات اللي عم يطلبوها هن ولا ممكن تتحقق، ولا ممكن اي انسان وطني فيه ذرة شرف بيقبل هالطلبات هاي. ليكن انتبهوا، حكومتنا الشارع كله معكم وعم يراقبكم. اي شبر من سوريا ممنوع الاستغناء عنه، لو شو من صار، لو شو من صار وشو من صار. وبعد التصريحات المسخرة احيانا، ما بعرف اذا كانت هي المظلوم عبدي اما لا، للامانه ما بدي اظلمه انا، بس اذا طالعه منه الك هذا الرد. 7 ساعات بتفتح دمشق، انت قايل قدام الناس انه وهيك جماعتك عم يقرقروا انك انت 7 ساعات فينك توصل لدمشق، بس انت ما بدك. لو كنت انت وطني فيك ذرة وطنية كنت ال7 ساعات استخدمتها وقت كان نظام الاسد موجود بدمشق حاكم دمشق. بس هاي الحكومة ال7 ساعات تبعتك يا سيدنا، انا ما بتمنى من الله عز وجل انه يكون في اراقة دماء بسوريا، بس انا بتمنى لنفرجيك نحن قيمة نفسك. نحن بنتمنى لنفرجيك قيمة نفسك. ليك لا تفكر يوم من ذات الايام انه نحن عنا جيش، نحن عنا شعب. فرق بين الشعب وبين الجيش، وبين شعب خسران كل شيء بهالدنيا، كل شيء خسرانه بهالدنيا، ما عاد عنده شيء يخسره منه نهائيا. انتوا عم تروحوا على المفاوضات وكل الدنيا بتعرف عم تحفر الانفاق من تحت لتحت. عم تروحوا على المفاوضات وكل العالم تعرفوا انكم انتوا عم تخطفوا الناس بالشوارع اكثر من 100 مخطوف. عم تعملوا تروحوا على المفاوضات وعم تبازروا وتساوموا وبتكسبوا الوقت، فلان حليفنا وفلان حليفنا. رسالة الحكومة السورية بالمرتبة الأولى، هاي أمانة برقبتكم، لا تفاوضوا إلى ما لا نهاية، لا تفاوضوا إلى ما لا نهاية. الألعن منهم ب100 مرة شلعنا، الألعن منهم ب100 مرة شلعنا. وأساسا اللي كان داعمه النظام الأسد واللي كانوا متعاطفين معه وبحياتهم ما حاربوا، والله هدول الجماعة ما هن إلا جزء من حزب البعث وامتداد لحافظ الأسد وبشار الأسد بالمنطقة كلياتها. تنازل، مفاوضات إلى ما لا نهاية. الناس عم تموت هنيك، عم تموت عندهم. الناس قاعدة أولى فشلنا أخي، نحن عم نستنى شو بصير قدرنا، شو قدرنا نحن وياهم. كل الدنيا جاهزة معاكم، بس اصحوا يا حكومتنا، اصحوا. تفريط بشبر من الأراضي السورية هاي مسؤولية كبرى. وهدول الناس عندهم مشروع الخاص، بيحكوا على الإعلام ما لا يفعلوا على أرض الواقع. هدول الناس مزبزبين كذابين محكومين من قنديل، ما عندهم أي شرف ممكن يقدموه نهائيا. عندهم مخطط، والله لو فيهم شرف كانوا قالوا هدول ال70% المغتصبين نحن اللي حاطينهم من العرب اللي هنيك عم ينادوا. لك تصور انا الناس عم تحكي معي عم تقول لي انا ما بسترجي اقول لك مين انا ما بسترجي اقول لك مين انا. هاي المفاوضات مضيعة للوقت. كل حلفائنا معانا، حتى حلفائهم اليوم استغنوا عنهم. هدول الناس رايحين يا حرب بسلموها بحرب، يا اما ما راح يسلموا بالسلم نهائيا. اساسا ما عندهم مشروع وطني يسلموكم اياه او يمشوا معاكم. هدول الناس عندهم قطع شقفي وقاعدين فيها نحن، وطمحانين انه يعملوا مثل حكومه كردستان. وشتان بين السرى والسريه، شتان بين عقولكم وعقول حكومه كردستان، شتان بين هالتفكير الحضاري بفكروه الناس الموجوده حاكم كردستان الوطنيين. والله العظيم هن اهل كردستان معهم حق انهم ينعزلوا يروحوا حشد الشعبي وما حشد الشعبي، شو بدكم اياه هون. اما هاي الحكومه الحاليه انتم بتعرفوا عندها حاضنه شعبيه مطوقتها من جميع الاتجاهات. مظلوم عبدي ما 6 ساعات، قسما بالله 10 دقائق، والله 10 دقائق، قسما بالله 10 دقائق. بس هاي الحكومه حكومه فيها شرف وضمير، بدها تحافظ على دماء الابرياء وما يصير في دم. يا هل ترى تضل مفاوضات الى ما نهايه؟ طبعا لا. ان شاء الله الايام اللي جاي بنشوف شو راح يصير.